السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أهلا وسهلا، حياك الله. 10 نصايح تمنيت فعلا إنه أسمعها لما كان عمري 18 سنة. هذا الفيديو ممكن يفيدك لو كان عمرك 18 سنة أو أقل أو أكثر، لأنه مستخلص هذه التجارب أعتقد ممكن تفيد أي واحد في بداية حياته، وعادي الواحد ممكن يبدأ حياته في وقت متأخر أحيانا. وقبل لا نبدأ في النصايح عندي لك مفاجأتين. أما المفاجأة الأولى فهي معانا ضيف اليوم الأستاذة سوسو. حيا الله أستاذة سوسو، يا مرحبا. هي كم عمرها؟ 9 شهور؟ كم؟ 10 شهور؟ والله من أحب البزران إلى قلبي، ما شاء الله تبارك الرحمن. أما المفاجأة الثانية فلعلي حمستك على الفاضي لكن راح أفعل حسابي على سناب شات بإذن الله تعالى من جديد، وبشارك فيه يوميات اللي هي العادات اللي أحاول أضبطها كذا في اليوم، يعني كذا يوميات أعتقد أنها بتكون مفيدة لي في المقام الأول، وقد تكون مفيدة للي يتابع. فلو أنت مهتم في سناب شات بحط لك إياها هنا أو في وصف الفيديو، تقدر تلاقي الرابط اللي يوصلك على سناب. أما الآن نبدأ. الحاجة الأولى اللي كنت راح أنصحها لعبد الله، وأنا والله يعني فعلا قاعد أقولها، إنه كنت راح أقولها لعبد الله، أو أنا متخيل عبد الله ذاك الدب اللي كان عمره 18 سنة، كنت راح أقول له هذه ال10 أشياء انتبه لها. الحاجة الأولى إنه تمنيت لو نوعت في التجارب أكثر. فعليا الفترات اللي قضيتها في 18 19 20 21 إلى فترات يعني كمان طويلة، ولكن هذيك الفترات فعلا كنت أمارس نفس الأشياء بشكل متكرر. ويمكن هذا هو الفرق بين الخبرة المتنوعة والخبرة اللي قاعد تكرر نفسها مع السنوات. عادي جدا إنه يكون موظف عنده خبرة 10 سنوات، بس هي نفس السنة الأولى بس انعادت كل سنة. وممكن يكون موظف خبرته 5 سنوات لكن كل سنة كان يكون في مكان جديد، في تحدي جديد، في مشروع جديد. فهذا يمكن الشيء اللي لو عاد بي الزمان كنت راح أنوع فيه أكثر. اشتغلت في 6 صيفيات في نفس المكان تقريبا، وإلى حد ما بنفس المهام، فما كان في تنويع، ما كان في تنويع في الوظائف ولا حتى في المهام. أتذكر حتى على مستوى الهوايات، يعني كنت فعليا يمكن 3-4 سنوات هوايتي الوحيدة هي دراجة وكورة، يوميا 3 سنوات جيدة وحلو إنه كان في شيء أصلا كنت أسويه. بس يمكن لو رجع في الوقت كنت حاخذ الأمور بشكل مختلف وأنوع أكثر في هوايات. وبيني وبينك يعني في هذيك المرحلة أنت ما يكون عليك شرها كثيرة، ما في شيء متوقع منك كثير، ما في مسؤوليات، فخذ راحتك ونوع ما استطعت. أما النصيحة الثانية اللي كنت راح أقولها لنفسي هو إنه تمسك بمحافظتك على عدم الغش. وأقول هنا تمسك لأنه فعلا كان عدم الغش بالنسبة لي قيمة أساسية، ما في غش. أتذكر مرة مدرس اللغة العربية الله يذكره بالخير كان يخلينا كل فترة واحد يسوي اختبار للمجموعة، للشعبة، للفصل، طالب يسوي اختبار. فكان المعتاد إنه اللي يسوي اختبار ينشر الأسئلة للشباب، يعني هو اختبار، وإن كان الأستاذ يعني عارف اللي ساكت عن الموضوع، لا يقول لا تسرب الأسئلة ولا يقول سربها، فساكت واللي يصير. فأنا أتذكر حتى الشباب ذيك اليوم كانوا علاوي الاختبار، ما الاختبار مرة مقفل كذا ووزع الورق بس كان اختبار سهل صراحة، وحط لهم كذا كلمات متقاطعة. المهم، وبرضه كمان أتذكر في أكثر من موقف يعني كنت لدرجة إنه مو أتخاصم، بس يعني كنت أشرح صراحة على الغش، والله يعني كنت أقول له يطيح من عيني كذا إنه ليش تغش، فما كنت لا أغش ولا أغشش. ولكن في مرات لما الإنسان يضعف يعني ممكن يبدأ يتخفف من تمسكه ببعض القيم. فمرت فيها هذه اللحظات، وأتذكر إنه فعلا في كم اختبار غشيت فيها وفي كم اختبار غششت فيها، وأقدر أتذكرها. يعني أقدر أتذكر يمكن مو المادة بس، أتذكر اللحظات اللي طالعت، أتذكر اللحظات اللي طرفت الورقة، أتذكر وهي والله تنعد على الأصابع. وما أقولها من باب المجاهرة، ولكن أقولها من باب إنه لو رجع في الوقت والله لن أغش بإذن الله تعالى، ولن أغشش في أي اختبار، لأنها أقسم برب العباد الدرجة هذه اللي جاتك عشانك غشيتها والله ما راح تقدمك وممكن تأخرك. فما راح أقول ما راح تقدمك وما راح تأخرك، لا، ممكن تأخرك. فتمسك ببركة إنك أنت ما تغش، واسأل الله سبحانه وتعالى البركة بسبب هذا العمل وهذا الفعل. ترى هذا يهذب نفسك حتى بعد ما تتخرج، وبعدين راح يعني تتأكد إنه هذيك الدرجة ذيك والله ما تسوى، والدرجتين أحيانا مو درجتين، بعضهم يغش اختبار كامل، ولكن راح تعرف مع الوقت إنه ذيك اللحظات ما راح تسوى. ويعني كان ودي صراحة إنه سجلي يكون خالي من الغش، وأتمنى إنك يعني تكون كذلك. حتى لو قد غشيت يعني خليها من الآن يعني قيمة بالنسبة لك عليا تسوى. أما النصيحة الثالثة، وأنا والله ما أحاول استرسل، لكن هذا النوع من الفيديوهات ما أحط له سكريبت، هو من أول أصلاً أوريدي مكتوبة عندي، فأنا بس أتذكر النقطة وأقول ما يجري الله سبحانه وتعالى على لساني يعني، فما أخذ راحتي على الأخير. والله ما أدري كم دقيقة راح يوصل، ولكن خلك معانا إذا أنك مستمتع، أو قدم أو وقف أو أي شيء.
النصيحة الثالثة اللي كنت راح أقولها لنفسي إنه أبدأ التجارة مبكرا. التجارب الفاشلة والتجارب الناجحة، ولكن تجاربك نحو المال راح تسهل عليك التجارب المستقبلية. كثير من الشباب أو على الأقل لا نعرفهم اللي كونوا ثروات ما شاء الله تبارك الله وكونوا يعني أنواع من البزنس ناجحة، غالبا كان له تجربة ماضية. يعني أذكر واحد من الشباب كان يعني أخذ مكافأة حقت حفظ القرآن الكريم، فكانت المكافأة أتوقع 4500، فما كان يبغاها تطير، فراح واشترى نطيطة واتفق مع واحد ثاني من الشباب يشغل له إياها. فهذاك كان ياخذ النطيطة يحطها في حديقة، يقعد 8 ساعات في اليوم من بعد العصر إلين الليل طالما الأطفال موجودين، وياخذ على كل طفل 5 ريال 10 ريال، وفي الأخير النص بالنص. فال 4500 جابت الدبل بعد 2 أو 3 شهور تقريبا، يعني كل يوم كان يطلع مبلغ وقدره يعني كمية. فالفكرة إنه والآن هذا الشخص نفسه الآن عنده شركة، لعل قصته إن شاء الله راح توصل قريب. لكن الفكرة من هذا كله إنه مهما كانت نوعية التجارة، يا رجل اللي كانوا أيام الابتدائية يجيبوا غوار هذا اللي انباع بنص ريال، ولما تشتري يعني درزن تطلع لك حتى الحبة أقل من نص ريال، يروح يبيعها في الفسحة علينا بريالين وب3 ريال أو حتى بريال ونص. ما كان في ريال ونص والله، ريال ريالين 3. المهم هو لو باعها بريال هو كسب الدبل، لو باعها بريال بس، وكان يعني حنين مع الطلاب. لكن غالبا ريالين و3. واتذكر حتى كانت تتصادر، يعني كان مدير لما يعرف انه في واحد قاعد يتاجر بالغوار كان عليها مصادره يعني. لكن الفكره انه لو في فرصه انك تبدا في تجاره بزنس، توكل على الله. وهذه واحده من الاشياء اللي حفزتني انه ابدا قبل فتره قريبه مجتمع مسافه. مجتمع مسافه هي شركه ربحيه، المفترض انه يكون في ارباح تغطي التكاليف، والله ما كسبنا شيء الان، ولكن المفترض انه يكون فيها ارباح حتى تستدام، وفي نفس الوقت كمان اطلع فيها اللي في راسي. نحاول نساعد اللي ضمن مجتمع مسافه قد ما نقدر، نحاول انه احنا فعلا نقدم قيمه معرفيه وتجربه تخلي الواحد يحس انه في فرق حقيقي الان حصل له في حياته بشكل مباشر، مو بشكل غير مباشر. الان بدا يطبق هذا الشيء معك، والان بدا يحصد نتائج وثمار هذا الشيء. يمكن هذا هو الهدف الاساسي لو بلخصه عن مجتمع مسافه. فالله يرزقنا ويرزق مننا يا رب. ابدا التجاره في اقرب وقت تقدر عليه. اما النصيحه الرابعه اللي كنت راح اقولها لنفسي انه لا تبحث عن رضا الناس. لا تبحث عن رضا الناس. يعني ما ودي صراحه افصل في هذه النقطه لانه احس انها واضحه، ويمكن قلتها في اكثر من مره وفي اكثر من سياق، ولكن الفكره الاساسيه انه كل عمل رجوت فيه رضا الناس او بحثت عن طريقه لرضا من حولي لقيته ما يسوى. غالبا ما حقق الهدف اصلا، والناس ما راح تحبك لكونك تحاول ان تقلد او تتقمص او تحاول انك تحاكي شيء مو انت فعلا، بس من اجل رضاهم. وعلى كل السياقات، يعني الرضا احيانا يجي على انك تلبس لبس معين عشان ترضي احد، او تفعل فعل معين او عمل معين، او تتنازل. يعني مثلا على سياق الغش، مثلا بعض الشباب اعرفهم هو ما يبي يغش بس ما وده يخسر اصحابه فيبغى يرضيهم، فرضاهم يكون عن طريق هذا الشيء. ولكن القيم لما تكون واضحه قدامك واللي حولك يشوفوها عليك، ترى صدقني يحترمونك ويقدروك زياده، حيبقوا اصحابك. لكن عند حته الغش يقول لا هذا الشخص قيمته الكبيره انه هو ما يغش، فانا ما راح احرج نفسي معه ولا راح احرجه. فهي زي كذا، لما تكون قيمك واضحه ما تتكيف مع ما يرغب المستمعون والناس حولك، انت كذا تكون فعلا انسان حقيقي. وهي رحله يعني نضعف ونقوى، بس خليها قدامك دائما، لا تبحث عن رضا احد. اما النصيحه الخامسه اللي كنت راح اقولها لنفسي، وكنت راح اقولها لنفسي بعد سنه اولى ثانوي، لانه في اولى ثانوي ختمت القران الكريم حفظا. واقول ختمته حفظا مو حفظت القران الكريم، لانه فعلا انهيته حفظا، وكنت يعني الحمد لله مثبت يعني كثير منه. ولكن مع الوقت كنت اقول انه ما في وقت. يمكن كان الوقت ضيق، بس والله كان في وقت. دائما ترى في وقت لاي شيء تبغاه، بس هل انت حاطه اولويه ولا لا؟ وهذه حقيقه يعني. فما راجعت ولا ثبت، وفي اجزاء كثيره صراحه طارت، وان كنت اتذكرها يعني اذا تلوتها او راجعتها او كذا، او في صلاه معينه تجيك، يعني طالما انت حفظتها فهي موجوده، يمكن موجوده هنا، يمكن موجوده هنا، يمكن باقي موجود. ولكن تمنيت صراحه انه يكون القران هو شيء اساسي واولويه احافظ عليها بعد ما ختمته حفظا، واقول حفظت القران مو بس ختمته حفظا. فكانت هذه امنيه بالنسبه لي، قد تكون شخصيه، ولكن اذا انت ختمت القران او ختمت اجزاء منه، كلنا عندنا كذا صور معينه نحفظها. اقل شيء حاول انك تحافظ على هذه الصور اللي انت حفظتها. حافظ 3 أجزاء حافظ عليها، حافظ الجزء عما بس حافظ عليه. لا تسيبك الايام مع الوقت تبدا تنسى فتلاقي نفسك في كل الصلوات ما تقرا الا الاخلاص والكوثر، وما في صور ثانيه مثبته يعني.
فحافظ ما استطعت على ما حفظت. هذه النصيحة اللي حقولها للكل، اللي هي خلاص قلتها يعني. أما النصيحة السادسة اللي كنت راح أقولها لنفسي، إنه لا تتعلق بأحد. فترة العشرينات وما قبلها وما يعني ومنتصفها كذا هي موسم انتقالات، ما في أحد فيه مستقر. ممكن تروح لمكان ثاني عشان تدرس، ممكن تروح لبلد أخرى حتى عشان تدرس أو حتى تتوظف، أو والله نقلت من حي لحي. هو موسم انتقالات. فبالتالي في نوعين من الأصدقاء بالعموم. في أصدقاء مرحلة، هم أصدقاء تعرفهم في الابتدائي، تخرجت خلاص انتهت علاقتك فيهم. تعرفوا في المتوسط تخرجنا خلاص كل واحد راح طريقه. صفي لك من 20 صديق يمكن 2 3 4 هم اللي راح يبقوا معاك مع الوقت. ممكن حتى مع الوقت بعد أول سنة يبقى لك 10، بعد ثاني سنة يبقى لك 5، وكل ما ابتعدت وكل ما ابتعدوا. ترى مو يعني إنهم أصدقاء سيئين، ولا يعني إنه أنت سيء، ولكن يعني إنه كانت علاقتكم هي علاقة مرحلة. طبيعي إنه مع الوقت أنت تتغير، هم يتغيروا. ممكن تبقوا في نفس البلد، ولكن يمكن اهتماماتنا لما كانت في الطفولة كان في شيء مشترك، مع الوقت صارت اهتماماتنا متفرقة، ما في شيء يجمعنا. فتقبل جدا إنه في أصدقاء مرحلة سينتهون بانتهاء تلك المرحلة، فلا تتعلق ولا تتشبث. وفي أصدقاء عمر، هذونا راح يظهروا مع الوقت. ما عندي هنا أي تعليق، ولكن هذونا راح يظهروا مع الوقت. الحمد لله الله سبحانه وتعالى رزقني بالكثير من الأصدقاء، في منهم من فرقتنا الأيام ويعني، لكن لو تقابلنا احنا حبايب تماما. ممكن حتى لو ما تقابلنا الدعوات بالغيب واصلة. وفي أصدقاء عمر وأصدقاء حياة، وهذول موجودين وسيبقون، ويعني ويمكن ربي يكتب إنه حتى أولادكم يمكن يصيروا أصحاب يعني بعد عمر طويل. فتقبل ذلك، تقبل ذلك. النصيحة السابعة والله بالصدفة طلعت لها علاقة باللغة، وهي اللغة الإنجليزية. اللغة الإنجليزية ما كانت مادتي المفضلة قبل الجامعة، ولكن اكتشفت يعني بعد ما تخرجت في الفترات الأخيرة من تخرجي إنه اللغة الإنجليزية هي أهم من شهادتي الجامعية. نعم هذه حقيقة. اللغة الإنجليزية ما هي لغتنا الأم، لغة كلنا بدأنا فيها ضعاف أو من الصفر، إلا اللي ولد مثلا في الخارج أو أهله علموه من بدري أو أي سياق آخر. لكن الطبيعي إنها لغة بالنسبة لنا هي حاجة جديدة، حاجة صعبة، حاجة ما احنا متعودين عليها. ولكن تقبل حقيقة إنه معظم المعرفة اللي اليوم في العالم، المعرفة المتطورة والأبحاث والأشياء اللي تخليك مع العالم، تخليك تتكلم لغة العالم، هي اللغة الإنجليزية. فإتقانك لها مهم. نعم نتحدث العربية، نعم ونعتز باللغة العربية وهي الأساس طبعا، ولكن فكرة إنه تكون متمسك بلغتك وبثقافتك وبأصالتك ترى لا تتنافى مع إتقانك لغة إنجليزية. هي مهارة العالم، أتقنها زي ما تتقن والله مهارة الكتابة، مهارة التواصل مع الآخرين. برضو اللغة الإنجليزية مهارة اسعى أنك تكتسبها وتفتح لك أبواب معرفة لا تفتح لغيرك، ولعلك أنت اللي تكون ناقل لهذه الثقافة وتترجمها وتوصلها إلى مجتمعك العربي. أما النصيحة الثامنة وهذه والله مهمة جدا جدا جدا، هي إنه ضبط عاداتك من بدري. أغلب من اللي أعرفهم أو اللي حولي أو حتى اللي أشوفهم اللي كان مثلا وزنه عالي وخفف وزنه في صغره، غالبا يستمر فترة طويلة من حياته وهو محافظ على هذا الجسم. أغلب من بدأ بعادات جيدة في حياته من رياضة أو غيرها غالبا يستمر في الوقت ولا زالت هذه العادات موجودة. وجاء على بالي والله واحدة من الشخصيات اللي إن شاء الله كذلك راح تسمع قصتها قريب. يعني رجل صراحة عظيم، يعني هو طبيب وعمره تجاوز 50، لكن كان في هواية يمارسها من صغره ركوب خيل وبطولة سباحة وبطولة بلياردو وحاجة هنا وحاجة هنا. يمر الوقت وتبعد ظروف العمل عن تلك الهوايات، ما عنده وقت كافي إنه يسويها، لكن في فترة معينة من حياته يعود لتلك الهوايات من جديد ويلاقي نفسه بنفس متعة الصغر. الفكرة إن الأشياء اللي تبنيها ترى وأنت صغير تستمر معاك حتى لو ابتعدت عنها، فمجرد ما ترجع لها بعدين مع الكبر تلاقي نفسك على طول عندك المرونة انك انت ترجع تمارسها وتحترف فيها لانك انت مارستها من صغرك. فابني عادات جيدة من الصغر وتخلص من العادات السلبية من صغرك ما استطعت. والله العادات السلبية احيانا تكون رفيقة في حياتك، احيانا تعتقد لدرجة انها جزء من حياتك وتعتقد انها جزء من شخصيتك، بينما هي مجرد عادة انت استمرت عليها، ممكن تتخلص منها لو انت صملت عليها، ممكن تستمر معك باقي حياتك. فتخلص من عاداتك السلبية ما استطعت من صغرك. أما النصيحة التاسعة فهي إنه ابدأ بالجذور قبل القشور، وهذه قاعدة إيلون ماسك وكثير يعني من العلماء ومن أصحاب المعرفة والخبرات، هم زي كذا يبدأوا يتعلموا من الجذور. أحيانا مع كثرة تصفحك بشكل يومي للسوشيال ميديا، وعلى أيامي كانت المجلات المنتديات، تعتقد أنك ممتلئ بالمعرفة،
وعندك معلومات كثيره، لكن لما تبدا تختبر نفسك باي وسيله كانت تلاقي انه لا والله هنا فاضي، هنا ما في شيء، هنا في معلومه من هنا، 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 انت مجله لكن ما في حاجه مبنيه بناء اصيل ومتين وتستطيع ان تستند عليه. فلذلك اذا تبغى تتعلم حاجه من جد خذها من دوره، خذها من كتاب، ابدا اصلها، تعلم اساسياتها وابني عليها. تبغى تتعلم التسويق لا تبدا على طول وتشوف بوست من هنا ومنشور من هنا ومقاله من هنا، لا ابدا اتعلم، خذ دوره في التسويق. في قنوات في اليوتيوب يبداوا ياسسوا معاك الموضوع، فاسس الجذور. ايش هو علم التسويق؟ ابدا اجذر، تعلم هذه الجذور اللي غالبا ما راح تنساها مع الوقت، وابدا ابني عليها، لما تلاقي لك كذا خلطتك الخاصه اللي تميزك عن غيرك. فتعلم الاساسيات وابدا فيها. والله في ناس اعرفهم يعني حتى السباحه مثلا هوايه يتعلمها من جذورها، يقول لكم تسبح كذا. انا والله يعني اسبح صار لي ما ادري 15 سنه اسبح يعني عمري صراحه ما تعلمت جذور السباحه، لكن لما لقيت العالم يعني في فنون معينه عشان تحرق اكثر، او عشان تسبح اسرع، او عشان ترتاح اكثر. في حركات يعني انا ما اعرف غير اسبح ولا اقعد اطفو كذا على المويه، يعني هذه حركتين اللي اعرفها بس، ولا احبس نفسي. لكن في طرق كثيره يعني، فتعلم الجذور قبل القشور. اما النصيحه العاشره، واوصيك انه تكمل معايا بعد النصيحه العاشره، في كمان كذا كلمتين مهمه يتمنى انها توصلك. ولكن النصيحه العاشره هي انه ما راح اقعد فاضي بكل اختصار، لانه كانت تمر فيها لحظات كنت طفشان فعلا فيها، واتوقع انه حتى اليوم ورغم وجود السوشيال ميديا صح انه ما في فرصه كثيره للملل، لكن فكره انك تدخل مثلا على انستغرام وتتصفحه وما عندك شيء تبحث عنه بس لانك تبي تتصفحه، ترى هذا نوع من انواع الملل. انت وصلت لمرحله انك تبغى شيء يملي وقتك، ما عندك شيء، ما تبحث عن شيء، تبغى شيء يملي وقتك. فهذا نوع من انواع الفضاوه اللي اليوم صار هذا هو شكلها. زمان كان كذا انه طفشان ما في شيء، طفشان. فاكتشفت انه والله في هذا العالم اشياء كثيره غالبا ما راح تلقى وقت اصلا انك تسويها. فاحط نفسك بمثل هذه الاشياء، مدونه معينه، هوايه معينه، لازم يكون في عندك كذا جدول في يومك بحيث انه ما تترك فرصه لانه في احد يعبي هذا الفراغ، لا انت عندك اوريدي اصلا شيء حتسويه. فتعود انك ما تكون فاضي، واعرف حقيقه انه مع الوقت ترى راح يضيق وقتك. مع الوقت، مع تقدم السنوات، الوقت المتاح لك الفاضي راح يكون قليل جدا جدا جدا. حتى قبل لا تتزوج يعني، كل ما زادت سنوات دراستك زادت همومك، تخرجت زادت همومك، زادت مسؤولياتك، دخلت وظيفه، فالوقت يبدا كذا خلاص كذا يقل. عارف؟ فاستغل الوقت المتاح لك الان. قبل لا أختم صراحة في حاجة والله من القلب أقولها، لأنه كنت الأسبوع الماضي أعيش هذه القصة. الأسبوع الماضي رحت وزرت جمعية ترأف، والله حتى زيارة غير مخطط لها، لكن كنت في حفر الباطن وجزاهم الله خير الشباب كذا رتبوا ونسقوا ورحت على جمعية ترأف. جمعية تثلج الصدر. فكرتهم الأساسية إنهم يرعوا أيتام المنطقة، ويرعوا مو يعني إنه في مصروف شهري وانتهينا، لا، هم يسموهم أبناء الجمعية. فكل ابن من أبناء الجمعية عنده برنامج بشكل يومي يجيهم للجمعية لمدة 4 ساعات أو 3 ساعات في بعض الأيام، يقدمون له برنامج ترفيهي وبرنامج معرفي وبرنامج ثقافي وبرنامج اجتماعي. يبنون ذلك الإنسان، يأخذوه من بيته ويرجعوه، يتابعوا معاه في المدرسة. يعني في مشرف يزور المدرسة بشكل شهري، رقم التواصل حق الشخص المسؤول من الجمعية موجود عند المرشد الطلابي، متى ما احتاج شيء رفع السماعة وكأنه ولي أمره. يوصون المرشد الطلابي وجميع معلمين المدرسة إنه ما تعاملوا هذا الشخص على إنه يتيم، لا، هذا الشخص يعني ما هو ذنبه إنه فقد والده أو فقد والديه وخلاص، هو شخص طبيعي، يعني هو شخص طبيعي. فبالتالي حتى ما تشفق عليه. يعني في عندهم عموما قيم كذا معينة، والله لفتت نظري. ولما رحت وزرت المكان وشفته، لعلي بحط بعض الصور الآن، قلت هذه الجمعيات اللي تستحق إنه الواحد فعلا يقول يعني أحط هذا المبلغ صدقة لوجه الله سبحانه وتعالى، وأبتغي الخير، وإن شاء الله جميع الجمعيات فيها الخير والبركة. ولكن أقول إنه هذا المال هو اللي يثمر، هو اللي يكبر مع الوقت. وحتى كمان اكتشفت إنه كثير من الموظفين الموجودين في الجمعية هم من أبناء الجمعية، فأصبحوا يخدمونها. ففعلا جمعية تثلج الصدر، أبى أحط كل الروابط، والله ما أعرف إيش راح أحط صراحة، لكن أعتقد عندهم برامج لكفالة الأيتام، عندهم عموما برامج معينة تستحق الدعم. فلو ودك تدعم أو ودك إنه تدل أحد على هذا الخير، راح تلاقي في وصف هذا الفيديو جميع الروابط اللي توصلك لهذه الجمعية. كثرت كلام صحيح؟
لكن فعلا تخيلت اني قاعد اكلم نفسي الصغير اللي عمره 18 سنه وقلت يا عمي طلع كل اللي عندك ولا همك في الوقت. ما ادري هذا الفيديو كم مدته، لكن ان شاء الله انه من القلب، وهو من القلب. اتمنى انه فعلا يصل لقلب الشخص اللي قاعد يتابع هذا الفيديو حتى هذه اللحظه. في امان الكريم. اكتب لي في التعليقات طبعا كالعاده ايش هي النصيحه اللي لو رجع فيك الوقت كنت راح تقولها لنفسك. لو عمرك اليوم 18، لو رجع فيك الوقت لعمر ال15، لو عمرك اليوم 50، لو رجع فيك الوقت لعمر 18، ايش كنت راح تقول لنفسك؟ وما هي النصيحه اللي كنت راح تلتزم فيها؟ لو في شيء تتفق تختلف معاه من النصائح اللي قلتها، اكتب لنا ايش هو تعليقك، ونراك دوما وابدا على خير والى خير. في امان الكريم.